لا تستفزني بعد. لا تستفزني بعد. اي. مو صعب نسيانك. مو انا ذاك اللي يحب من نية احضانك. الله. دم طالبك واستحي. اي. وبس اجا طار الجرح ضميتني عشانك. الله. الديان لما يجي يدق ماي وجهك ترى ما يدق بيبانك. الله الله الله. مو انا ذاك الديان لما يجي يدق ماي وجهك ترى ما يدق بيبانك. مو انا ذاك اللي كنت بكل مكان التقي هيك احط ايدي وعلي واحجز لك مكانك. الله. اشتاق لك وانهضم. اي. بس ما لطخ وانحني لا هاي تعذرني. ايه. وسفه وصرت لك دواء من الطيب من المرض تفرح وتشمرني. الله الله. هو انت غيرك منو اللي يقدر يغثني؟ يا معود انا بشر لا تبيع بي حصص، يوميا موقف يغث مو والله قلبه خلاص. كارثة هاي. هو انت غيرك منو؟ هو انت غيرك منو اللي يقدر يغثني؟ الله. يا معود انا بشر لا تبيع بي حصص، يوميا موقف يغث مو والله قلبه خلاص. الله. وانصدت من غردت وكرهت صوتي لان من ما ورا خلصت كل عمر ذاك بقفص. الله الله. انصدت من غردت وكرهت صوتي لان من ما ورا خلصت كل عمر ذاك بقفص، ومن بعد ذاك الزعل تلاقينا خام ومقص. الله. ما نقص منك ابد بس انا عمري نقص. الله الله. من بعد ذاك الزعل تلاقينا خام ومقص. قد شاعر. ما نقص منك ابد بس انا عمري نقص، ومشكور ما قصرت هاي الرسالة نقص. إيه. شاشن حروفه قحط. ساعي البريد من اجى دور علي ما لقى عنوان منطي غلط. الله. ومر القطر وشفت متروسه غربه جنط. الله. بس العتب على الوفا والسهر ودموعي وكفوات اهلي كنت انت موضوعي. الله الله الله. بس العتب على الوفا والسهر ودموعي وكفوات اهلي كنت انت موضوعي. الله اكبر. وش الفايدة من الحرص؟ ايه. يا موقع متوني بالجام خانه الذهب يحس روحه كان متهم ويصيح طلعوني. الله. خايب احتاجك كنت اكثر من عيوني. الله. دينار ما امتلك بدي ان اكشخ وجهي، هسه افترقنا ورحت احتار انا بفرقتك احتار بديوني. الله الله الله. شو صافن ومبتسم، شو بالله خلفتهم منه اللي جبالك. ها. ما هامك هالحكي يا عمي نيالك. الله. على الاقل وك على الاقل احكي لك حكاية. ايه. تكسر ملامح بشر من تكسر مراية. الله الله. بس أنا أكبر غلط حبيتك هواية. الله. إيه أنا أكبر غلط حبيتك هواية، وها أنا عد كلمتي غيرت رأيي ورحت عنك ومدري شنو مدري شنو رجعني يم بابك. ها ردت أقول لك ترى ما حلى بعيني بشر كل فترة غيابك. الله. وكان ماي الشرب رشيته بترابك. يا سلام. يا سيف يا فشلتك من ترجع بلمعتك ويشوفك قرابك. الله. سلامتك. الله عليك.